بسم الله الرحمن الرحيم. في حضرة الآية سنفرغ لكم أيها الثقلان، الآية 31 في سورة الرحمن، التي بصراحة لقيت من كثير من النقاد العاطفيين والانفعاليين والتجار أيضا نصيبا من السخرية، ولقيت من المدافعين نصيبا أيضا كبيرا من الإيلام. سبب الجمود وذو لاحظناه في مناظرات تلفزيونية للأسف. تعالوا ببساطة نكتشف آلية من آليات نسبة الفعل البشري إلى الله تعالى، ونقرأ في صحيح مسلم عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني، قال يا رب كيف أعودك، وهكذا إلى آخر الحديث. أعتقد أنكم تعرفونه جميعا. انظر إلى قوله مرة أخرى، قول الله: مرضت فلم تعدني، استطعمتك فلم تطعمني، استسقيتك فلم تسقني. كل هذه أفعال وصفات للبشر، لكن الله نسبها إلى نفسه. فهل الله يمرض ويجوع ويعطش؟ طبعا لا، ولا يليق بمقامه العالي. ولكن عبده مرض، وعبده جاع، وعبده عطش. وهذا ما يقوله الحديث ليعطي للقارئ القرآني آلية لغوية إسلامية في معاملة النص. فحين يقول الله تعالى سنفرغ، فلا تقل لي بالله عليك أنك ألحدت أو شككت في القرآن، لأن المفترض أن الله ليس مشغولا حتى يفرغ. ولا تقل لي بالله عليك أنت الآخر أيها المتدين أن الله استخدم أسلوب العرب في التهديد بالتفرغ وليس بفارغ، فتثبت وتنفي في الوقت نفسه وتزيد أخانا المشكك حيرة وغباء. في الكتاب المقدس صيغة قريبة جدا وتكاد تكون نفسها سفر متى. ثم يقول أيضا للذين عن اليسار: اذهبوا عني يا ملاعين إلى النار الأبدية المدة لإبليس وملائكته، لأني جعت فلم تطعموني، عطشت فلم تسقوني، كنت غريبا فلم تأووني، عريانا فلم تكسوني، مريضا ومحبوسا فلم تزوروني. وهكذا الكتاب المقدس انتهت الحجة. المشكك الذي يتكلم الآن بأنه شك في القرآن بسبب هذه الآية وتنصر مثلا، المشكك نفسه الذي يتاجر الآن ويقول أنه ترك هذا والتحق بهذا بسبب هذه الآية التي في هذا، هي موجودة عنده. إذن الله لا يفرغ كما أنه لا يمرض، والله لا يفرغ كما أنه لا يجوع ولا يأكل، والله لا يفرغ كما أنه لا يعطش ولا يشرب، والله لا يخطئ كما تخطئ أنت، والله يقبل التوبة من عباده بإذن الله. ستقول لكن الجملة واضحة، وأقول لك جملة مرضت فلم تعدني أكثر وضوحا. لكن حين أعطى العبد نفسه فرصة للسؤال حصل على إجابة. ونحن حين يشكل علينا أمر نقص على أمثاله في مواضع واضحة أخرى. هذا بالطبع إن كان شكك في الآية عقلانيا وتحتاج إلى المنطق في إزالته، لكن إذا كان شككا فعاليا وتنفيسا عن مكبوتات ضد مؤسسات أو مربين سابقين، فبالطبع لا سبيل إلى إقناعك إلا بجلسة عاطفية بينك وبين مدير هذه المؤسسات أو المربين هؤلاء. وأيضا إن لم يكن هناك فوائد مالية وإعلامية حاليا تستفيدها من تشكيك. جميل. إذن لا يليق بالله أن يفرغ لأنه ليس مشغولا، وهو ما حاول أن يقوله المفسرون قولا غير كامل للأسف، أو غير واضح، أو يفتقد إلى التفاصيل. بل نبحث عمن يقع فيهم الفروغ في الآية. ليس عندنا هنا إلا الثقلان، سنفرغ لكم أيها الثقلان، وهم من عباد الله، مثل ذلك العبد الذي مرض فقال الله مرضت بتاء الفاعل المضموم. فاعل التفرغ إذن هل هو الملائكة أم الثقلان أم فاعل آخر؟ ما معنى الفروغ أو الفراغ بما يتصل بسياقات سورة الرحمن؟ من معاني الفراغ الخلو، فرغ أي خلا، ويقال فرغ الرجل أي مات. كلا المعنيين يلحقان بالثقلين إنسا وجن. ولكن هل من المؤكد أن الثقلان في الآية مقصود بهما الإنس والجن قطعا؟ طبعا قبل أن نجيب عن هذا السؤال لأنه مهم أيضا، نقول إذن يجوز أن يكون المعنى سيفرغ أو سيتفرغ لكم ملائكتي القائمون بأمور الحساب يوم القيامة، أو الذين شغلهم الآن أو أشغلهم الآن أو لم أعطهم الإذن بالنفخ في الصور وما شابه، سيتفرغون لكم للحساب والعقاب والثواب. وفي ذلك تهديد أيضا ما قاله المفسرون سادتنا سابقا فيه، وبشرى أيضا وليس تهديدا فقط. طيب، قبل أن نستمر في البحث عن الأطراف الفاعلة في الفعل سنفرغ،
حين يقول الله مرضت يعني أوجد هناك علاقة بين قوله مرضت ونسبة فعل العبد إلى حضرته تعالى وما شابه. تعالوا نتعامل على أن فعالية هذا الفعل لله تعالى. كيف؟ نلجأ الآن إلى سلطان العارفين في كتابه الفتوحات المكية، سيد الشيخ محي الدين ابن عربي، الجزء الأول تحقيق دكتور عبد العزيز، صفحة 305. نقرأ: فنجده يذكر أحوالا عظاما يوم القيامة. طيب، أوجد الله النشأة البشرية وما شابه باسم الرحمن، برحمانيته، بأسمائه الحسنى الراحمة وما شابه. الرحمن علم القرآن، حال التعليم، حال الفرصة، خلق الإنسان خلق الامتداد، خلق ليس الانتهاء وليس البعث. علمه البيان في فرصة، تسيير نظام الكون، الحفاظ على ميزان الأرض والسماء، حركة الشمس، القمر، الكواكب، الأفلاك، كل هذا من شغل اسم الرحمن. عدم تسليط ذنوبنا عليه، وهذا لن يحدث في يوم القيامة. يوم القيامة سيكون هناك فرصة للذنوب أن تتسلط علينا بتأثيراتها التي صنعناها في الدنيا. في الدنيا الرحمن يحفظ حالة الجسم. يوم القيامة سيكون الاسم الأبرز القهار، لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. الآن يفرغ اسم الرحمن من شغله في حفظ موازين السماء والأرض، كل هذا ينتهي لأنه ستتبدل الأرض غير الأرض، عملية النسف، جبال، انهيارات عظيمة، يعني مد الأرض، تبديل النسف، التسجير البحار، لن يصبح الماء ماء، ليبرز اسم القهار. وبالتالي حين يفرض اسم الرحمن ويبرز اسم القهار، فالله هو لم يتغير، لم يتبدل، لم يطرأ عليه جديد. الله هو. هذا لا يعطي مبررا لمشكك أن يترك هذا الدين للمعنى السطحي الذي وصله فيه.